السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد معنا في القناة ديالنا. وقبل ما تشوفوا هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناة ديالنا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. واليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي يعني كتعالج الكحة، خصوصا مع هذه الاجواء المتقلبة ويعني اللي منتشرة فيها الفيروسات. جبت لكم هذه الوصفه اللي يقدر يعني تحضروها حتى لوليداتكم، خصوصا ربات البيوت، وخصوصا لانها يعني مقادير في المتناول، واي يعني اي ربة بيت تقدر يعني. وهذه الوصفه النتائج ديالها يعني مضمونه ومجربه في 3 ايام، وانا شخصيا كنستعملها لولادي يعني. ووصفه في المتناول، علاش اللي ما تكونش عندنا دائما وجاهزه يعني دائما في البيت ديالنا. لتحضير هذه الوصفه غادي نحتاجو اللفت الاصفر، ومن الاحسن هذا النوع، ولا كان ما متوفرش لينا يمكن لينا يعني نديرو اي لفت من نوع اخر. وغادي نحتاجو 2 الكؤوس ديال السكر الناعم، 2 الملاعق ديال الزنجبيل، وغادي نحتاجو اناء فاش غادي نمزجو هذا الخليط، وكذلك قنينه فارغه فاش غادي نخويوه ان شاء الله. اول حاجه غادي ناخذوا العصير ديال اللفت اللي طبعا غادي نستخلصوه بهذه الاله، واللي ما عندوش يمكن ليه يستعمل المولينكس ويصفيه. حنا الغرض ديالنا هو يعني الخلاصه ديالو بلا ماء، يعني المستخلص ديال هذا اللفت غادي نقطعو، يعني ما نحتاج نقيه لان هذه الاله كتفرز لينا يعني فكيف ما قلت لكم. هذاك العصير ديال اللفت خرج ليا نصف كاس. غادي نمزجو مع 2 الكيسان ديال السكر الناعم، واخا تبان لكم الكميه كثيره ولكن راه كيدوب. غادي ناخذوا 2 ملاعق ديال الزنجبيل، راه تماما بحال هذاك السيرو اللي كيتباع في الصيدليه، يمكن لك تحتفظي به لمده طويله بلا ما يخسر، يعني دائما جاهز، وحتى المذاق ديالو مقبول للاطفال. كتبقاي تخلطي بحال هكا حتى يمتزج الخليط. وكنبقاو مستمرين في التحريك حتى كنحصلوا على هذه النتيجه. كيف ما كتشوفوا السيرو يمكن لكم تحتفظوا به لمده طويله بلا ما يخسر.